مرحبا. في كتير آخر مدة ناس اللي بيعملوا كيتو دايت. اليوم أنا حابة أشارككم بأكلة بتختص بالكيتو دايت. تابعوني. طبختنا اليوم هي كوسة محشية باللحم وعليها جبنة وصبابة. مقادير طبختنا: 200 جرام لحمة خروف وعجل، 6 حبات كوسة منقورات ومقسمات، معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة فلفل، معلقة صغيرة أورجانو، نص معلقة صغيرة قرفة، معلقة صغيرة بابريكا حلوة، ربع معلقة صغيرة تشيلي، ومعلقة كبيرة معجون البندورة. للتزيين عنا ريحان وصنوبر وجبنة الموتزاريلا. الخطوة الأولى بدي هقلل اللحمة مع بهاراتها بقلب طنجرة، وجنبها بدي هقلل الكوسة بقلب مقلاي لحديد ما تاخذ اللون الذهبي. بدي أحط اللحمة مع البهارات هقليهن مع بعض، وبعد ما تستوي اللحمة بحط معجون البندورة. نحركهم مع بعض، نحركهم مع بعض، بنقليهم لحديد ما تستوي. هلا نحركهم متعة الواحد وهو يطبخ يسمع هذا الصوت الأكل. بترك اللحمة إسا شوي، وإسا بدي أحط الكوسة تنقلها جنبها. بدها تحريكة هيك، شوية تحريكة وياها استوت. وإسا بدي أحط معجون البندورة. حركوهم منيحين عشان تطمنوا إنه البندورة أجت على كل اللحمة. سلام سلام يا سلام. أنا سألتوا أكل كتير دسم، شهر رح تكيفوا عليها. الحشوة تبعتنا. هسه خلينا نشوف شو وضع الكوسة. بس تشوفوا هذا اللون نقلبها على الوجه الثاني. تيكيلا. هيك بنغطيهم. نفحص الجهة الثانية إذا أخذت اللون الذهبي. هي شايفين هذا اللون، أخذت هذا اللون، إسا هي جاهزة عشان إنه نحشيها. أنا بدي أحشي الكوسيات. بدي أحط أول إشي اللحمة، وفوقها صنوبر، وفوقها جبنة، وبعدين بدي أرجعها على النار أغطي عليها عشان الجبنة تسوخ لمدة 5 دقايق. زي ما انتم شايفين اللحمة أخذت لون من المعجون البندورة والبهارات، خاصة البابريكا. شوفوا كيف بنحشيها.
هيك خلصنا حشيهان. هسه بدي احطهم على النار لمدة 4 دقايق بس مغطين عشان تذوب الموتزاريلا. هسه بدي ازين الكوسة بالريحان وبعدين ندوق. اجل وقت انه ادوق. بتشهي. Tequila. تنسوش تعملوا لايك وشير للقناة.